من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها كلا إذا بلغت التراقي وقيل من وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها
فلا بسم الله
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات والحب ذو العصف والريحان فيها فبأي ربكما تكذبان صدق الله العظيم.